العيد ما هي بي ليلة والتهاني للقبيلة في اجتماع معايدتها. امر امر وازهل ازهل تم يا درع القبيلة، انت زيزوم المواقف الكبار من اولتها. احتزم يا ناصر بن صقر بسيوف صقيله، ما تخون يمينك اللي كل طاله طايلتها. والله انك نادر في جيله وفي غير جيله، العلوم الغانمه ربي جمع فيك ثمرتها. مرحبا رحب الحياة اللي لاح برقه في المخيله، في مزون شاف بارقها وتسمع زلزالتها. آمر آمر وازهل ازهل تم يا درع القبيلة، أنت زيزوم المواقف الكبار من أولتها. والله إنك نادر في جيله وفي غير جيله، العلوم الغانمة ربي جمع فيك ثمرتها. ومرحبا رحب الحياة اللي لاح برقه في المخيله، في مزون شاف برقها وتسمع زلزلتها. امر امر وازهل ازهل تم يا درع القبيلة، انت زيزوم المواقف الكبار من اولتها. احتزم يا ناصر بن صقر بسيوف صقيله، ما تخون يمينك اللي كل طاله طايلتها. والله انك نادر في جيله وفي غير جيله، العلوم الغانمه ربي جمع فيك ثمرتها. مرحبا رحب الحياة اللي لاح برقه في المخيله، في مزون شاف بارقها وتسمع زلزالتها. هذه اول ليلة في العيد ما هي بي ليلة، والتهاني للقبيلة في اجتماع معايدتها. والنعم شيخ المحاميد دعا كل يجيله، من شيوخ فعلها بالطيب يرفع منزلتها. اشهد ان بن صقر مشهور شيخ ينعني له، رمز شامخ للوطن معطيته الدولة ثقتها. يملك الحكمة وحل الكايده بهون وسيلة، سهلة عند اهلية من الشيوخ استصعبتها. محتزم بابا وفهد واخوانه رجال الاصيلة، الجمال الشر والفتنة وطاف رقبتها. واحتزم بعيال صقر اللي مواقفهم ثقيلة، الشيوخ الشيوخ دايم نظرة العالم جهتها. يرحم الله صقر زيزوم المهمة المهلة، هبته من فوق سطح الارض لو انه تحتها. والرحل شيخ من الدنيا يجي شيخ بديله، بارك الله في يبقي له شيخ تمت وارثتها. ادري ان بقي لقاء لو فعل وقصور ظليله، سيسها بالشجاعة والحمية واجهتها. الرفيق نقدره والخصم نلعن سلسبيله، في نهار يختلط دخان بقعة بغبرتها. من سليم اللي يماني هم على الطلب طويلة، والتواريخ القديمة والجديدة منصفتها. والقبايل والنعم هم جادها مع القليلة، من هضم حقوق خلق الله ولا نظلم بختها. حيدر الله ثم سلمان الحزم من جيد خيله، سيدي سلمان عز المسلمين ومفخرتها. جمع صفوف العرب لو كل واحد من فصيلة، والعرب لولا اجتماع الصف ما شفت بركتها. في يمين حر اشقر ما يعرف المستحيلة، لا عزال الفرس لابوها على ابو ماركتها. امر امر وازهل ازهل تم يا درع القبيلة، انت زيزوم المواقف الكبار من اولتها. احتزم يا ناصر بن صقر بسيوف صقيله، ما تخون يمينك اللي كل طاله طايلتها. والله انك نادر في جيله وفي غير جيله، العلوم الغانمه ربي جمع فيك ثمرتها. مرحبا رحب الحياة اللي لاح برقه في المخيله، في مزون شاف بارقها وتسمع زلزلتها. هذه اول ليلة في العيد ما هي بي ليلة، والتهاني للقبيلة في اجتماع معايدتها. والنعم شيخ المحاميد دعا كل يجيله، من شيوخ فعلها بالطيب يرفع منزلتها. أشهد أن بن صقر مشهور شيخ ينعني له، رمز شامخ للوطن معطيته الدولة ثقتها. يملك الحكمة وحل الكايده بهون وسيلة، سهلة عند أهلية من الشيوخ استصعبتها. محتزم بابا وفهد واخوانه. الرجال الاصيله، الجمال الشر والفتنه وطى فوق رقبتها. واحتزم بعيال صقر اللي مواقفهم ثقيله، الشيوخ الشيوخ دايم نظرة العالم جهتها. يرحم الله صقر زيزوم المهمة المحلة، هبته من فوق سطح الارض لو انه تحتها. والراحل شيخ من الدنيا يجي شيخ بديله، بارك الله في بقيل وشيخة متوالثتها. ادري ان بقيل قال وفعل وقصور ظليله، سيسها بالشجاعة والحمية واجهتها. الرفيق نقدره والخصم نلعن سلسبيله، في نهار يختار الدخان بقعة بغبرتها. من سليم اللي يمانيهم على الطرف طويلة، والتواريخ القديمة والجديدة منصفتها. والقبايل والنعم وامجادها ما هي قليلة، ننهضم حقوق خلق الله ولا نظلم بختها. في دار الله ثم سلمان الحزم من جيد خيله، سيدي سلمان عز المسلمين ومفخرتها. جمع صفوف العرب لو كل واحد من فصيله، والعرب لولا اجتماع الصف ما شفت بركتها. في يمين حر اشقر ما يعرف المستحيله، لا عزال الفرس لا ابوها على ابو ماركتها.